ثبتوا أحصنتكم، أحموا شباككم، حصنوا مرماكم. استيقظت لغفوتها. انتوا عارفين مين عم درب مبابي؟ افضل معد بدني بالعالم، بنتوس. هيدا من دونه مبابي كان افضل مساهم بالعالم. مبابي من دون بنتوس كان افضل مساهم بالعالم، كان اسرع لاعب بالعالم. بس اما هلا مع بنتوس شو حيعمل؟ يستوعب بنتوس مع مبابي المعد البدني هلا حاليا الخاص لإله، شو ناوي يعمل بمبابي يا رجل؟ حدا ناوي هيدا الانسان بهيدا الانسان لما يجتمعوا مع بعض، مثل ما اجتمع هيدا الانسان مع رونالدو قبل، مثل ما عمل رونالدو جسمه افضل رياضي بالعالم، مثل ما حقق رونالدو الكرة الذهبية تحت ايدين بنتوس، مثل ما كان اسرع لاعب بالعالم تحت ايدين بنتوس. بنتوس مثل ما فعل برونالدو سوف يفعل بكيليان مبابي. هذا القول الذي صرح عليه من بعد دخول مبابي إلى نادي الريال. مبابي، بيلينغهام، فينيسيوس، رودريجو، كان الله في عونك يا برشلوني وعلى.